بس لحتى ما تفكروا الاكزرسيس كتير صعب، اول ما يكون عندي جراف انيشال وبده يكون في بي بارتي كوفران بده استعمل بدنا نستعمل هيدول يلي نحن معنا اياهم. اوكي كلهم ما نستعملهم. دونك كل شيء فينا نستعمله بهيدا الاكزرسيس، وهذا اللي عم نعمله هون. بس هيدي شو صارت ايجال اكوا، يعني حتى فيكم اللي قبل اللي انا شرحتهم رجعت عم بعمل رابيل انه هي سي ايجال ا دي بي دو في، وساعتها مشان هيك دي في دانجي سي كاردينال دو ان دو في انتر اكس بلس دي دو في دو دوغري دو في دان لو جراف بي. هلا اللي فرقت هيدي الكونتيتي شو راح تصير؟ سو ني اوتر كو لو دوغري دو في بس باي جراف بالجي 1، لان ما في يقول باكس، الاكس منه جراف منه سو جراف، الاكس هو بس يسمى. كيف بعمل بالجراف؟ بدي احطها هيك انتر كروشيه كرمال ليكون جراف. يعني كل هلا السوليوشن اللي انتم هلا عم بتشوفوها كان في ما اكتب هيدول، اوكي، ودغري اكتب هاي بلا هاي حتى هون دي بي دو في، مش انه هيدول رابيل، اوكي، بس عملكم كيف تحفظون. بس هيدول فيني ما اكتبهم، هاي معيها من الكور وهيدي معيها كمان من الكور. اوكي، اللي فرق بين الكور وهلا يعني الاكزرسيس هو بكل بساطه نكتب الرابيل، نكتب هيدي اللي اصلا هي بالكور دي دو في دان لو جراف بي، بس انه لا ما يكون عندكم كثير حفظ عم بقول لكم انه فيكم ترجعوا تطلعون. اوكي، وهيدي سي كوا ما كان في يقول له دوغري دو في دان اكس لاكس اكس منه جراف، بس لما تكتبوا هيك اكس صار فيكم تقولوا انه هيدا جراف، صار سي لو جراف اندوي بار اكس، بينما اكس وحده كان انسامبل دو سومي. اوكي، دونك صارت دي في دو جي 1 بلس دي بي دو في. نحن بدنا هاي ان فونكسيون دو دي دو في دو جي، بدي جرب اخلص يعني من دوغري دو في دان بي. كيف بدي اخلص من دوغري دو في دان بي؟ كمان من ورا الرابيل. دونك مشان هيك فكرت بهيدا الرابيل. اوكي، دونك هي اذا بدكم اذا بدنا نرجع نفكر نحله للاكزرسيس من الاساس، عندنا هيدي السم. اوكي، نحن بدنا نعمل كومباريزون دوغري دو في دان لو جراف جي 1، بنلاحظ انه هيدي منا الا الدوغري دو في دان جي 1. طيب بدنا ما بدي دي دو في دو في، ما بدي دوغري دو في دان لو جراف بي، كيف بخلص منه؟ من ورا الكور. اوكي، ساعتها دوغري دو في دان لو جراف جي 1 سي كوا؟ سي لو دوغري دو في دان جي موان دوغري دو في دان بي. دونك جبنا هاي للتنمال. اوكي، و دي دو في دان لو جراف بي سي سوبيريور او ايجال ا دي دو جي دان في سور 2. دونك اذا بدي موان نحن رح تصير انفيريور او ايجال ا موان. اوكي، يعني هون شو رح يصير؟ دي دو في دان جي موان دي دو في دو جي سور 2. دوغري شغله موان نصها سي سا مواتي. دونك وصلنا للجواب. اوكي، يعني فيكم تكتبوا السوليوشن اذا حسيتوا هيدي شوي كومبليكي بغير طريقه. عنا هيدي من ورا الكور، هيدي الكونتيتي بطلت الا دي دو في دان جي 1. دونك شو صار دي دو في دان جي 1؟ سي لا ديفيرونس دو سي دو. نحن ما نخلص بدنا نوصل لهون، بدي جرب اخلص من هي من وين؟ من ورا الرابيل اللي انا عندي. اوكي، وبكون خلصت البارتي 1. نحن بس رح نعمل بارتي 2 ونخلص. هلا اكزرسيس كمان بلش لنا اثنين، يعني دي دو في dans le graphe G1 inférieur ou égal à D de V de G sur 2 ou D de V dans le graphe G2 c'est inférieur ou égal à D de V dans le graphe G sur 2. اوكي، وعشرت اذا في ب G1 رح تطلع دوغري دو في dans G1، واذا الفي ب G2 رح تطلع دوغري دو في ب G2. هلا بدهم دلتا دو G1 plus دلتا دو G2 inférieur ou égal à دلتا دو G. رح نعمل اول شيء بالدلتا دو جي 1 جو كومبار افيك دلتا دو جي، بيرجع دلتا دو جي 2 مع دلتا دو جي او السم. بس الدلتا دو جي 1 ذاكرين هو اكبر دوغري عندي اياه لشي سميه بقلب الجي 1. اوكي، ونحن هيدي برهناها شو ما كان السميه بقلب جي 1. يعني بس لنفصل شوي on veut réduire. نحن شو برهنا؟ شو ما كان الفي بي جي 1 لا ما تشوفوا الجواب. بعدنا شو شايفينها؟ degré de V dans le graphe G1 c'est inférieur ou égal degré de V dans le graphe G sur 2. كمان هي ذاتها اللي ما عدناها مضبوطة pour le graphe G2. هلا si je veux comparer مع delta de G أكيد
degré de V بقلب G c'est inférieur على الدلتا لأن الدلتا هي الماكسيموم. اوكي يعني أنا صار معي كومباريزون بين الدلتا دو جي وحيلا سميه بقلب جي 1. هون ما بعرف إذا ذاكرين السوب والانف بس شو ما كان السمي son degré il est inférieur ou égal à delta de G يعني en particulier مين أكبر واحد فيهم. اوكي هيدي الشيء هيدي الانégalité elle est vraie pour n'importe quel sommet dans G1 يعني en particulier pour quel sommet pour le sommet qui a son degré maximum. نفس الشيء هيدي صح pour n'importe quel degré بدلتا de G sur 2 donc en particulier pour le sommet il est en degré maximum. Ainsi si on fait la somme delta de G1 plus delta de G2 c'est inférieur ou égal à delta de G. بيكون خلص الاكسرسيس 5 وخلص الشابيتر 3. بس يلي هيدي رح ارجع شوي اكتبها ما ضيعكم فيها. اوكي لان بعتقد يمكن هون عم جرب كنت اكتب كرمال لكم اذا ما حفظتون بس يمكن بتضيع اذا مكتوبه دغري ابارتير دو كور بتصير دغري اهم. اوكي في شي كيستيون دونك خلص